وعلى صفاته. هو كما أثنى على نفسه لا نحصي ثناء عليه، له الحمد في الدنيا والآخرة على الدوام. أحمد ربي وأشكره على ما من به من الفضائل والخيرات التي نعلم والتي لا نعلم، فهو ولي الإنعام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ذو العزة التي لا تضام. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدًا عبده ورسوله المبعوث بالنور المبين الذي محى الله به الشرك والضلال. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه الكرام. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله بالتقرب إليه بالصالحات وبغض ومجانبة السيئات. فمن اتقى الله تولاه، ومن اتبع هواه وآثر دنياه خسر نفسه وضيع النعيم المقيم بأخرى. قال الله تعالى: فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى، وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. أيها المسلمون، لقد ناداكم الله تبارك وتعالى باسم الإيمان، أعظم صفة للإنسان، بأن تتوسلوا إليه بصالح الأعمال وتحفظوها من المبطلات والمحلال. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. والوسيلة جميع الطاعات فعلا للأوامر وتركا للنواهي، والوسيلة تعم وسائر الطاعات كلها وتشملها جميعا. والباب الجامع للخيرات والمنجي من العقوبات والأشمل للقلوب الصالحات والحصن من الموبقات هو ذكر الله تبارك وتعالى، وهو يكمل الفرائض والواجبات ويكبر النقص بالعبادات ويعظم معه ثواب الحسنات وتمحى به السيئات. وكفى بذنوبه وفضله وعظيم منزلته شرفا ونورا وخيرا أن فرضه الله عز وجل في الصلاة والحج وكثير من الطاعات، وحث عليه الشرع في جميع الأحوال. وركن الدين الأول الأعظم هو ذكر الله تعالى بقول: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. وكل تشريع للإسلام تفسير لهذا الذكر وتفريع لهذه الشهادة. فشهادة أن لا إله إلا الله توحيد للمعبود سبحانه، وشهادة أن محمدا رسول الله فشهادة أن لا إله إلا الله توحيد للمعبود سبحانه، وشهادة أن محمد رسول الله توحيد للمتبوع صلى الله عليه وسلم.
قال صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والورق وخير لكم من أن تلقوا العدو فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: ذكر الله. حديث صحيح رواه أحمد والترمذي والحاكم من حديث أبي الدرداء رضي الله عنه. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل: أي العباد أفضل درجة عند الله يوم القيامة؟ قال: الذاكرون الله كثيرا. رواه الترمذي. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل فقال: يا رسول الله، إن شرائع الإسلام قد كثرت علينا، فباب نتمسك به جامع. قال: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله عز وجل. رواه أحمد والترمذي وابن ماجه وابن حبان. فالذكر يزكي الأعمال ويكمل نقصها ويدرك به صاحبه ما بات ويدخله. وذكر الله سبحانه وتعالى له ثلاثة مقامات. المقام الأول ذكر الله بالقلب، ويثيب الله عز وجل عليه بجوده وكرمه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله تعالى: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني، فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي. رواه البخاري ومسلم حديث أبي هريرة رضي الله عنه. والمقام الثاني المقام الوسط، وهو أن يذكر المسلم ربه بلسانه ويغفل أحيانا عن استحضار معاني الذكر بقلبه، فهو على خير عظيم. وثواب هذا المقام لا يحصيه إلا الله، وهو أعظم أجرا من المقام الأول لزيادة النطق باللسان. قال صلى الله عليه وسلم: إن الرجل لا يتكلم بالكلمة من رضوان الله لا يلقي لها بالا يرفعه الله بها درجات. رواه البخاري في حديث أبي هريرة. والمقام الثالث من مقامات الذكر أن ينطق اللسان بالذكر ويوافقه القلب بمعرفة معاني الذكر واستحضار عظمة الله عز وجل مع الذكر. فهذا المقام أعلى مقامات الذكر، وصاحبه هو السابق إلى الخيرات الأرفع درجات. قال صلى الله عليه وسلم: لا يموت عبد يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله صدقا من قلبه ثم يسبح إلا سلك في الجنة. رواه أحمد من حديث رباعة الجهني رضي الله عنه. فبهذا الحديث توافق اللسان مع القلب في الذكر. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال له: من لقيت وراء هذا الحائط يشهد أن لا إله إلا الله مستيقنا بها قلبه فبشره بالجنة. رواه مسلم. ومعنى ذكر الله سبحانه هو الثناء على الرب جل وعلا بالتهليل والتكبير والتحميد والتسبيح، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وكثرة الاستغفار وكثرة الدعاء والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم من الذكر، وتنزيه ربنا
ثماره ولا تدخل به القلوب وتصلح به الأعمال والحياة إلا بمحبة الله تعالى ومحبة رسوله صلى الله عليه وسلم. وأفضل الذكر تلاوة القرآن الكريم، فهو المتضمن لجميع المحامد لرب العالمين وذكر النعم وتفصيل التشريع والحث على كل خير والتحذير من كل شر. أيها المسلمون، هذا هو الذكر بخيراته وبركاته ومنافعه ونوره. وأما ثوابه فعليه من الثواب ما لا عين رأت ولا خطر على قلب بشر. فمن ثواب الذكر ما جاء عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير في أول يوم كانت له عتق 10 رقاب، وكتبت له 100 حسنة ومحيت عنه 100 سيئة، وكانت له حفظا من الشيطان يوم ذلك حتى يمسي. ولم يأتي أحد بأفضل ما جاء به إلا أحد عمل أكثر من ذلك. رواه البخاري ومسلم. وعن أم هاني رضي الله عنها قالت: قلت يا رسول الله مرني بعمل أعمله وأنا جالسة. قال: سبح الله 100 تسبيحة فإنها تعقل 100 ركبة من ولد إسماعيل، واحمد الله 100 تحميدا فإنها تعقل 100 فرس مسرجة ملجمة تحملين عليها في سبيل الله، وكبر الله 100 تكبيرا فإنها تعقل 100 بدنة مقلدة متقبلة، وهلل الله 100 تهليلا تملأ بين السماء والأرض. حديث حسن رواه أحمد والنسائي والحاكم. وعن نعمان بن بشير رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما تذكرون من جلال الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله يتعطفن حول العرش، لهن لوي كلوي النحل تذكر بصاحبها. حديث صحيح رواه ابن ماجه والحاكم. وعن معاذ رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس يتحسر أهل الجنة